والسلام عليك يا رسول الله. واعظنا رسول ورسول المجتبى صاحب الرحمة أول حبيب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. أكرمنا رسول صاحب الشريعة وقاشف الأمة عزيز الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أهل التقوى برهان الأصفياء رسول صاحب الطريقة الشفاء فسيح الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. آمنا بك أنت نبينا رسول صاحب الحقيقة مدري بشير الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. إمام الأمم مقدمنا رسول صاحب المعرفة برهان رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. كبيرنا رسول وفي صاحب الجنة زاهد كريم الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. اللهم اجب دعائي بأكياد الأسماء الشريفة يا كريم يا رقيب يا مجيب يا واسع يا حكيم يا ودود يا مجيد يا باعث يا شهيد يا حق يا وكيل يا قوي يا متين يا ولي يا حميد يا محصي يا مبدي يا معيد يا محيي يا مميت يا حي يا قيوم يا واجد يا ماجد يا واحد يا أحد يا صمد إلهي واحفظنا من الآفات والبليات وبارك لنا في الرزق والحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. سند العاصين يرحمنا رسول صاحب الرحمة سلطان التامين معين الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. فقيهنا رسول صاحب الصراط مبلغنا عجب الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ولينا أنت نبي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. ولينا رسول صاحب النعمة باطن خليل الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. شهيدنا وامنا رسول صاحب التاج محلل بإذن الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله. اللهم اجب دعائي بأكياد الأسماء الشريفة يا فرد يا وتر يا قادر يا مقتدر يا مقدم يا مؤخر يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا والي يا متعالي يا بر يا تواب يا منعم يا منتقم يا عفو يا رؤوف يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا من الآفات والبليات وبارك لنا في الرزق والحسنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ومن النار مخلصنا رسول صاحب المحراب هاشم النبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. أفضلنا من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ومحبوبنا رسول صاحب المنبر الخطيب رحمة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. مبشرنا رسول صاحب البيت العمر كعبة الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. المستغاث يا رسول الله، المستعان يا رسول الله، الشفاعة يا رسول الله، الخلاص يا رسول الله.
أكبر رسول صاحب المعراج عالم غني بعلم الله المستغاث الحضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله نبي آخر الزمان رسول صاحب الاجتهاد منتكم مستقيم مقرب الله المستغاث الحضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وفي الدارين صادقنا رسول صاحب القيامة ناتكم بالحق شفيع الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله المستغاث يا رسول الله المستعان يا رسول الله الشفاعة يا رسول الله الخلاص يا رسول الله مشفع الله الأمة يعيننا بالشفاعة رسول صاحب النبوة محرم النبي الله المستغاث إلى حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله أنت ولينا نبي الرحمة سابقنا رسول صاحب الشفاعة حريص رؤوف الله المستغاث حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله سيد الجن والإنس نبينا رسول صاحب قاب قوسين يا شفيع كرامة الله المستغاث حضرة الله تعالى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله مقربنا رسولنا رحمة الله وبركاته مئة ألف مرة صلاة وسلام على أفضل الأنبياء والأصفياء والأتقياء خاتم رسول الله المصطفى وحبيب المرتضى خاتم رسول الله المصطفى وحبيب المرتضى وصفي المجتبى صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم